तशरीफ लाएंगे मुसाहिब नंबर 19 और इनके बाद तैयार रहेंगे मुसाहिब नंबर 25। जी आप पढ़ेंगे पहला सवाल। वअल्लफ़ बैन क़ुलूबिहिम लौ अनफ़क़्त मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन मा अल्लफ़्त बैन क़ुलूबिहिम। वअल्लफ़ बैन क़ुलूबिहिम लौ अनफ़क़्त मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन मा अल्लफ़्त बैन क़ुलूबिहिम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إن الله عزيز حكيم. إنه عزيز حكيم. إنه عزيز حكيم. وقالوا لن يدخل يا أيها النبي حسبك الله. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 فإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 فإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. ما كان لنبي أن يكون له حتى يثخن في الأرض. ما كان لنبي أن يكون له أسرى. ما كان لنبي أن يكون له أسرى. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم سبق لمسكم فيما أفضتم عذاب عظيم جی آپ پڑھیں گے دوسرا سوال وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير دوبارہ پڑھیے كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير ويهديه إلى